رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والأئمة المحدثين أجمعين. أما بعد، باب قول الله تعالى: ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسط والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط وهو الجائر. فضيلة الشيخ أبو طه رحمه الله العزيز حفظكم الله وأكرمكم في الدارين، حدثكم فضيلة الشيخ العلامة عبد السبحان الأركاني رحمه الله تعالى عن الشيخ العرب والعجم سيد حسن أحمد المدني عن فضيلة الشيخ شيخ الهند محمود الحسن العثماني عن الشيخين الجليلين الشيخ العلامة قاسم العلوم محمد قاسم بن عنوطوي والعلامة رشيد أحمد جدوي، وهما يرويان عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجدد عن مولانا الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشاه عبد العزيز الدهلوي عن العارف بالله الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال: أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس المنشاوي قال: أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال: قرأت على الشيخ العابد الحجة أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ السراج الحسين بن المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الهروي عن الشيخ عبد الرحيم بن المزفر الداودي عن الشيخ عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الكربري عن الإمام الجليل الحافظ حجة الأمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردسبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى، ومتعنا بفيوزهم آمين يا رب العالمين. قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.